في هذا لو شابيتر غادي نشوفوا لي ستيني، ما غاديش نشوفوا كاع لي ديتاي دامبليمونطاسيون، ولكن غنشوفوا داكشي اللي ضروري وباش تجيبوا اون بون نوت في ليكزامان ديال ستركتور دوني. قبل ما نبداو في الكود نديرو اون شيماتيزاسيون. ديما في لي ستيني حاولوا دوزو من دي شيما عاد دوزو للكود، حيت لي شيما كيسهلوا عليكم الرؤيه ديال لي ديتاي دامبليمونطاسيون. اون ليست يعني هي شي حاجه بحال هكذا، كيكون عندك بزاف ديال اللي كنسميوهم لي نو، كل نو فيه اون انفورماسيون، يعني اون فالور مخبيه فيه كنسميوها غالبا لا كلي، داكوغ، وفيه لادريس ديال لو نو كي فا سويفر، داكوغ. يعني انا الا بغيت ندير الباركور ديال لا ليست تاني تيخصني لادريس ديال لو بروميير نو، ومن لو بروميير نو ندوز للدوزيام نو، من الدوزيام نو ندوز للتروازيام انسي دو سويت تنوصل للاخر. باش نعرف راسي وصلت للاخر خاصني ليليمون الاخراني، يعني لو نو الاخر الوقيته اللي نمشي لو نو اللي تابعو نلقى اون فالور سبيسيال. ديك لا فالور سبيسيال كتعني لي بانه ما كاين حتى شي حاجه موراها، هي الاخرانيه. لا فالور سبيسيال دابا في الحاله ديالنا مثلا في لونغاج سي هي نول. هاد نول هادي سي اون فالور اللي كتعني هاد لو بوينتور راه ما كيبوينتي على حتى حاجه، راه ما كاين حتى شي حاجه جايه من بعد، داكوغ. دونك اون ليست تاني قلنا باش نقدر نخدم عليها شنو كيخصني حاجه وحده، لادريس ان بوينتور ديال البروميير اليمون. الا عندي لادريس ديال البروميير اليمون ديال لا ليست تاني نقدر نباركوري لا ليست تاني كامله ونقدر عليها ندير عليها لي زوبيراسيون اللي بغيت. اول اوبيراسيون غادي نشوفو هي لانسيرسيون. نكملوا بلي شيما. سوبوزون بغيت انسيري واحد لا فالور واحد، قلنا لي فالور ما غاديش انسيري اون فالور ديريكتومون، خصني نكريي ان نو اللي فيه لا فالور واحد وفيه واحد لو بوينتور كي فا بوينتي سور ان نو كي فا سويفر. بوغ لانستون ما كيبوينتي على حتى حاجه، داكوغ، خاوي، ولكن لا فالور هي واحد. سوبوزون انايا باغ اكزومبل بغيت نانسيري في واحد لانديس، نقولوا انا غادي ناندكسيو من الزيرو، يعني هذا لون الانديس ديالو زيرو، هذا الانديس ديالو واحد، هذا الانديس ديالو زوج، هذا الانديس ديالو ثلاثه. بغيت نانسيري في الانديس واحد، يعني بلاصه 10، يعني غادي تولي عندي 7 1 10 جوج 5. الا بغيت نانسيري في واحد لانديس شنو خصني ندير؟ الا فكرتوا شويه غتلقاو بانه خاصني ليليمون اللي قبل. علاش؟ انا باش ندير 7 1 10 جوج انسي دو سويت خاص هاد 7 هذا يولي بوينتي على الواحد، والواحد يولي بوينتي على 10، وداكشي اللي من بعد ما تغوليش فيه راه ديجا مقاد. دونك انا الا بغيت نانسيري في بلاصه 10 تيخصني ليليمون اللي قبل من 10. انا بيان داكور. الا بغيت نانسيري في لانديس واحد خصني ليليمون اللي في لانديس زيرو. دونك الا بغيت نانسيري في واحد لانديس اي خاصني ليليمون اللي في لانديس اي موان 20. هذه اول حاجه خصنا نعرفوها. ابخي ملي كنلقى ليليمون ديال لانديس اي موان 20 شنو كندير؟ هذاك لو نو ديالي عارفو غيولي بوينتي على ليليمون اللي لانديس ديالو اي، يولي بوينتي على هذا، داكوغ. من بعد شنو خصني ندير؟ يسوفي انه نحيد هاد لو بوينتور، يعني ليليمون اللي في اي موان 20 ما يبقاش يبوينتي على هذاك القديم، يولي بوينتي على هاد الجديد. فوالا. دونك بالترتيب شنو كندير؟ كنقلب على ليليمون اللي لانديس ديالو اي موان 20 ساشون كو بغيت نانسيري في لانديس اي. لو نو ديالي جديد كيولي بوينتي على ليليمون اللي في لانديس اي باش ما تمشيش ليا لادريس ديال هذا فين كاينه. ليليمون اللي في اي موان 20 تنحيد لو بوينتور القديم وكنولي بوينتي على ليليمون ديالي جديد باش كيولي ليليمون ديالي جديد هو اللي في لانديس اي، وهذاك اللي كان قبل في لانديس اي كيولي في لانديس اي بلس 1. دونك فوالا بالنسبه للانسيرسيون. ديما عقلوا ملي نكون كنخدم على ليست تاني نخدم لو كا جينيرال ونرجع في الاخر نقول واش كاين دي كا تسموا الكورنر كيسز، هما لي كا اللي غيقدروا يطرحوا لي مشكل. قلنا باش نانسيري في واحد لا بوزيسيون اي تيخصني ليليمون اي موان 20. غنسول راسي واش ديما عندي ان ليليمون اللي لانديس ديالو اي موان 20 الا خديت واحد الاي شنو هي الحاله اللي يوقع فيها مشكل؟ الا فكرت شويه غادي نقول بالنسبه لليليمون اللي لانديس ديالو زيرو اللي هو الاولاني ميمكنش لي نقول كنقلب على ليليمون اللي لانديس ديالو اي موان 20، يعني ما كاين حتى شي واحد قبل منه هو الاولاني اصلا. دونك ليليمون الاولاني كاع الا بغيت نانسيري بلاصتو غادي يكون عندي ان كا سبيسيال، واحد الكورنر كيس. ما غاديش نتريتيه بحال لي كا كاملين. علاش؟ حيت لي كا كاملين باش نانسيري في لا بوزيسيون اي كنقلب على ليليمون اللي لا بوزيسيون ديالو اي موان 20 باش كندير ديك البريكولاج اللي درت قبيله.
باغ كونطخ ليليمون اللي لانديس ديالو زيرو ما يمكنش ينقلب على لانديس موان زان حيت ما كاينش. دونك هذا سي ان كا سبيسيال. كيفاش كنتريتي؟ تو سامبلومون سوبوزون بغيت انسيري ان اليمون جديد لا فالور ديالو 5 هنايا، شنو غادي ندير؟ هاد المره كندير لا ميم شوز بحال قبيله، يعني 5 تيبلي يبوانتي على ليليمون اللي كاين في لا بروميير بوزيسيون. هاد المره ماشي ليليمون اللي في اي موان 1 هو اللي كيولي بوانتي على 5، مي الهيد ديال لا ليست، يعني لا تيت ديال لا ليست، لو بوينتور، يعني اللي باش كنغوبيري لا ليست هو براسو كيولي هو البوينتور على 5. يعني كاين فرق ما بين الاول والثاني. المره الاولانيه البوينتور ديال لو نو اللي كاين في اي موان 1 هو اللي كيبوانتي على لو نو جديد. دابا لا تيت ديال لا ليست بحد ذاتها هي اللي كتولي تبوانتي على ليليمون جديد. جيسبر تكونوا فهمتوا. وفي لا بروشين فيديو غادي نشوفوا سوبريسيون من لا ليست ثاني كيفاش كنديروا ليها.